شو قلتي؟ ما فهمت. باري هي موجودة بسونا جاشي. مدام، ما قلتي لي مدام، بس لوين وصلها؟ سوناجو، سوناجاشي. خدها لهنيك بسرعة لو سمحت، وصلها وأمن عليها وبعدين ارجع لعندي. لحظة شوي عمو، أنا نسيت جيب شنطتي من البيت. شان، شان وينك أنت؟ شان. إيه ليكني أنا هون أمي. شان، شوفي. أنت كنت بتعرف هاي البنت من قبل ما هيك؟ هلأ امشي. شان تنور فيه كتير تغير، يعني هو رفض حتى يتعرف علي، وهديك الخالة بالأول قالت رح ضل، وفجأة غيرت رأيها وبعتتني، حتى بعتتني لحالي مع السائق. لا أمي، ما بعرف هالبنت، أنا ما بعرف مين بتكون هالبنت هاي. روحي، يلا روحي، أنا ما فيني أروح على بيتك وألعب معك، فهمتي؟ قلي أنت ليش كذبت علي يا شان؟ قلت لي إنك ما بتعرفها. احكي شان، أنا عم بسألك لتجاوبني، قول ليش كذبت علي، يلا جاوبني، ليش ساكت؟ يلا. هاي البنت من سوناجاشي صح؟ فهمني شو العلاقة اللي بتجمعك فيها، احكي. انت كيف بتعرف البنت اللي كانت هون؟ شان، أنا سألتك سؤال وبدي تجاوبني عليه. شبك ساكت، ما تجاوب. شان!